السلام عليكم خوت الخواتات. المهم كاع اللي غادي يشوف هذا الفيديو كنتمنى يعجبو. انا ما عمرني هضرت وما عمرني قلت وما عمرني جبت شي واحد وصافي. وصلت بيا للعظم انني نهضر، انني نقول. وكنتمنى صوتي يوصل كاع اللي غادي يشوفوا. كنتمنى يوصلوا الصوت ديالي، وكنتمنى الحكومه يوصل هذا الكلام ديالي، وكنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو بغيت يوصل لسيدنا ويسمعوا ويشوف المعاناه ديال الشعب. راه اللي غادي نقول ان الرساله ديالي موجهه لسيدنا، الله ينصرو الله يخليه علينا. اللي ليه اسيدنا امليكنا محمد السادس، راه حنا شعبك، راه ضعنا بزاف، ضعنا بلا قياس، وراه بزاف ديال الحوايج. راه بلادك راه مشات، وبلادنا كياكلوا لنا نصابه وكياكلوا لنا خونه. علاش نتوما الحكومه فاش كتجي وقت الانتخابات كتوليو باغي الشعب، كتوليو باغين التصويت ديالنا، باغين الهضره ديالنا؟ علاش ملي كتبغيونا كتحتاجونا كتجيو عندنا كتعطونا واحد 200 درهم كتقول لنا صوتوا؟ حنا حاسبيننا حمير، حنا حاسبيننا كلاب. الوقت اللي تبغيونا كتجيو عندنا، الوقت اللي كنبغيوكم حنا ما كتلقاوناش. علاش؟ واش ماشي حشومه؟ انا بنت من ولاد الشعب وبنت الكاريان. انا اليوم جيت نهضر وجيت نقول وجيت نعبر على داكشي اللي كنحس به وداكشي اللي عشته. علاش؟ واش بلادنا عباد الله مشات؟ انا باغا نخدم ما لاقياش خدمه. فاش غنمشي نخدم؟ نمشي نخرج الطريق. انا وليت كنشوف عباد الله. علاش كتقولوا كثر الفساد؟ علاش كتقولوا كثر الدهاره؟ انا ملي كنجي نشوف خواتي الدريات كنت نعرفهم شحال هادي، كنشوفهم دابا خارجه للطريق تهز طونوبيل تحط طونوبيل. ملي كنجي نسول اختي علاش خارجه للطريق سيري خدمي بدراع، كتقول لي اختي فاش بغيتيني نخدم؟ انا راه مشيت وراه مسكينه دارت شحال من محاوله. انا براسي ملي كنمشي نوقف على شركه السلام عليكم بغيت نخدم، اش كديري خويا؟ انا ما كنعرف ندير والو، باغا نخدم. فاش ما كان يقولك لا اختي سيري شي مره اخرى نعيطوا لك. ماشي حشومه، حنا ما لاقينش خدمه. هذوك الوزراء وهذوك الرؤساء باش نافئينا واش المغرب على قدو عباد الله؟ ما فيه لا نادي ديال التعليم، ما فيه لا جمعيه، ما فيه حتى شي حاجه. مغرب عباد الله اللي احسن بلاد عندنا ما فيها حتى شي حاجه. ما فيها لا رفق بالتعليم، لا رفق بالصحه، لا الحريه، لا حتى شي حاجه، لا سبيطارات، لا حتى شي حاجه. بنادم باغي يخدم ما لاقيش فاش يخدم. الدراري خوتنا ولاو مبليين، ولاو بليد بالسيزيون. خوتنا ضايعين، ولات الشعب ديالنا ضايع. خواتاتنا خرجوا للطريق. راه بزاف ديال الحوايج. راه بالسيف ما يخرج القناوي كيغني بزاف، تيعطي القاصح. تيعجبني القراوي والله يطلق صراحه. جا هضر على معاناه ديال الشعب، وهضر على خوتو، وهضر على الشعب ديالنا. علاش؟ واش ماشي حشومه اللي جا هضر على حقه يمشي للحبس؟ الزفزافي تا هو نهار كان كيهضر علينا مشى للحبس مسكين. شحال بن جلول تا هو كان كيدوي علينا مشى للحبس. علاش؟ واش ماشي حشومه؟ غاديونا للحبس حسن حنا قتلونا وعدمونا بناقص من هاد العيشه في هاد البلاد. حنا بلادنا وكرهناها، بلاد جدودنا كرهناها حنايا. واش ماشي عيب؟ ماشي حرام؟ في سبيطارات ما بقاو لا سبيطارات لا والو. راه واش ماشي من حقنا حنا نتعلموا؟ ماشي من حقنا حنا نخدموا؟ ماشي من حقنا حنا بزاف ديال الحوايج؟ ماشي من حقنا ناخذوا الصحه فابور؟ ماشي من حقنا نتعلموا فابور؟ واش ماشي عيب؟ واش ماشي حرام؟ واش المغرب على قدو؟ اسيدنا محمد السادس مالكنا. انا راه كنهضر واخا ما عمرني شتك. كنشوف مني كنت صغيره كانوا كيقولوا محمد السادس دايز من عين حروده، كنت نقول ماما باغا نمشي نشوف سيدنا، باغا نمشي نشوف مالكنا. وكنكون غادا فرحانه باغا نتلقى الملك، غادا نشوفو وكنبقى ندير بحال هكا بايديا عاش الملك عاش الملك. دابا راه مابقاوش يقولوا عاش الملك، راه ولاو كيقولوا عاش الشعب. واش ماشي حرام؟ ماشي حرام عليك سيدنا اللي هذوك الحكومه وهذوك الرؤساء وهذوك الوزراء تياكلوا فينا وتياكلونا في عرقنا وتياكلونا في عرق جدودنا وبلادنا عباد الله؟ واش ماشي من حقنا شي حنايا؟ واش تبغي بنتك تمشي تخرج للطريق؟ واش تبغي ولدك يمشي يشفر باش يوكل خوتو؟ واش تبغي اختك تمشي تولي تخلص 100 درهم تمشي تبيع راسها على قبل 100 درهم؟ ماشي حشومه؟ ماشي عيب؟ ولا حيت نتوما عندكم الفلوس نتوما لاباس عليكم وحنا الفقراء نمشيو نضيعوا؟ هدمتوا لنا براركنا، ضيعتونا، كليتوا لنا رزقنا. بزاف ديال الحوايج، لا قرايه ما قرايناش حتى شي حاجه.
علاش ماشي حشومه؟ واش ماشي من حقنا؟ انا ما غنقول حتى شي حاجه، ما غنقول حتى شي حاجه خايبه، انا غنقول اللي كاين. ولدك انت تشري ليه الطياره، ولدك انت تقري في احسن مدرسه، تتعب كتبغي تعالج كتمشي لفرنسا، وحنايا حنا نضيعوا. وقف معانا، راه انا وليداتك، انا راه بنتك، انا راه حنا راه وليداتك، حنا راه بناتك. واش تبغي بنتك تمشي تخرج الطريق؟ تبغي ولدك يمشي يكريسي؟ علاش ماشي حشومه؟ راه خاص قانون يطبق في هذا البلاد، وخاص كلشي يوقف عليه البلاد. احنا ما بقيناش حنايا صافي، حنا كرهنا هاد البلاد. انا راه وليت باغا نمشي نخرج من هاد البلاد صافي، تنوليت كنفكر خاصني نمشي نحرق، تنوليت كنقول صافي انا غادي نمشي نلوح راسي انا في البحر. انا كاع اللي ليها خوتنا فزناش هنايا، شحال من واحد لاحوا البحر هنايا غرقات. علاش كيلقاو راسهم من البحر؟ علاش مساكن كيلقاو راسهم من البحر؟ حيت صافي ما بقى ما يدار صافي. هاد البلاد ما بقى فيها والو، هاد البلاد صافي حتى حنا راه ما درنا والو في هاد البلاد السعيده، ما درنا والو. بلادنا ما درنا فيها حتى شي حاجه والو، ما بقات لا خدمه، ما بقات حتى شي حاجه والو، لا سبيطارات بقاو زينين لا حتى شي حاجه. علاش محمد السادس ما توقف على هاد البلاد؟ وهذه راه بلادك، وتوقف واللي ما حاكمش الحكام ديالو يمشي بحالاته. لاش؟ وداك اخنوش لك كنتي كتشوف الفيديو ديالي سمعني مزيان، ياك انت اللي مسير هاد البلاد، ياك اخنوش راك شبتي والزغب البيض ولا لك في راسك. علاش ما توقفش معنا حنايا البنات؟ علاش ما تعاونناش حنايا البنات وتعاون الوليدات؟ حتى شي واحد ما قاري، علاش اللي ما ديرش واحد الجمعيه ولا واحد المدرسه يتعلموا فيها البنات؟ علاش؟ واش كتعجبك الحال مني كيقولوا المغرب فيه الفساد؟ كتعجبك الحال مني ولات بنت باقا في عمر الزهور خارجه للطريق؟ علاش مني كتجي تسولك كتقولك اختي هاد البلاد ما عطاتني والو، انا خاصني نخدم، كتقولك اللهم نمشي نخرج للطريق صافي؟ علاش كتشوف دريه باقا صغيره دايره كهرو في فمها؟ علاش؟ واش ماشي حرام؟ واش ماشي حشومه؟ انا راه صبرت قاعده نمشي نخرج للطريق، نمشي نبيع لحمي، نبيع الجسد ديالي؟ ماشي حشومه؟ انا راه ما عنديش با، انا راه عندي امي الله يخليها ليا. اشنو اخوتي تانا راه ما دايرين حتى شي حاجه، خدامين كيدمروا حفاره، خوتنا كيضيعوا بزاف ديال الحوايج. واش واحد عنده الباكالوريا عباد الله وكيبيع في السوتيامات خريم ولا يبيع في الكراسن؟ راه ماشي عيب، الخدمه ماشي عيب، ولكن حتى هو راه حلم دار واحد المجهود باش ياخذ هذاك الباك والباكالوريا ديالو باش يقرا. ولكن في هذه البلاد اخوتي راه خاص تكون عندك العاقه عاد توصل. ما عندكش الفلوس سير في حالاتك. في هذه البلاد راه ما فيها لا قانون لا حكام، ما مطبق فيها حتى شي حاجه. واش ماشي عيب؟ ماشي حشومه؟ مني كتجي الانتخابات كنمشيو نطلعوكم وانتم كتهبطونا، كنمشيو نبيعوا اصواتنا على ودكم باش نطلعوكم. ماشي عيب؟ ماشي حرام مني كتبغونا كتحتاجونا؟ فينا هو الشعب، هو الشعب، هو هادي. وفي الاخير اخوتي في الاخر كتسمحوا فينا. ماشي حرام، ماشي عيب، ماشي حشومه. علاش حنايا ما توقفوش معانا وتعاونونا؟ نتوما خوتنا باغيين يتزوجوا عباد الله، باغيين يتزوجوا. باش غادي يتزوج؟ باغي يستر واحد بنت الناس معاها 4 سنين باش غادي يتزوج؟ نتوما مدايرين بارطمات 30 مليون 60 مليون هادي؟ علاش؟ سمح محمد السادس، سمح فلوسك او واحد شويه نعيشوا حنايا معاك، او واحد شويه. راه خاص البارطمات، راه خاص الديور، راه خاص شحال من حاجه. بخوش خوتنا تا هما يعيشوا ويزيدوا لقدام. واش ماشي عيب؟ واش عيب الله الدوله الاوروبيه كتزيد لقدام؟ في اوروبا ما كاينش هذا الشيء. علاش كلشي عيب الله مني ولاو مسلمين هاربين بلادهم وكيوصلوا لبلاد الكفار كيسجدوا؟ حاشا ولله هذوك كفاره، حاشا ولله هذوك يهود. هذوك بالنسبه لي انا هما المسلمين وحنا هما اليهود. بالنسبه لي انا راه ما بقيتش مسلمه، انا راه ما كرهتش انايا. سمعني شي واحد في دوك الحكومه ويدير ليا يضرب عليا كروه انني ما نبقاش نجي للمغرب، يحيدني كاع. هاد البلاد راه ما بقى فيها والو صافي. انا بلادي طلعت ليا هنا، طلعت ليا في راسي. علاش؟ حيت كرهتها ما عطاتني حتى شي وزه والو. راه بالسيف القناوي ما يغني يقول
ما باغي والو بهاد البلاد، باغي غير نرتاح، باغي التعادل ومن ناكل وربح وبرباح، قطعنا الياس من النجاح وبحينا بالصياح، كتاديونا وتظلمونا نطلبوا منكم سماح، جيت للدنيا لقيت والديا مفرشين كالشعر د الصبه بشماره مكرف السمي كتجوع باش دز، وكبرنا باتاي والخبز ونهار المزوهر العدس، لوبيا وحمص ما عندي ما نلبس، ودمنا كيتمص تهرسنا ما لقينا القبس، مألمين وقاطعين الحس. علاش؟ واش ماشي عيب عباد الله؟ واش ماشي عيب؟ كنمشيو للسبيطارات عباد الله، السبيطار ديال المخزن كتلقاه خانز، السبيطار ديال تلقى واحد مغط في الارض، واش ماشي عيب؟ عيب عرام ديال السبيطارات، واحد لاباس عليه ما كيتعالجش اصلا في المغرب، كيخرج خارج البلاد وكيمشي يتعالج، ماشي عيب؟ واش ماشي وفتحوا لنا على الحدود عباد الله نمشيو بحالاتنا، فتحوا لنا الحدود عباد الله نمشيو بحالاتنا. ومحمد السادس الا كنتي كتشوف يحن فيا انا بحال بنتك، وحن بحال خواتاتي، دير واحد المركز اللي يتعلموا الخوت ويتعلموا الخواتات عباد الله. راه شحال من واحد خرج على راسو، شحال من واحد ضاع، انا كنشوف خوتي عباد الله كيضيعوا تيبقى فيا الحال. صافي طبنا تهلكنا في هاد البلاد، صافي وصافي بزاف. او خواتاتنا ولاو كيكميو، مواتنا خرجوا للدعاره، بزاف ديال الحوايج كتشوف عيالات خارجين للطريق، بنات خارجين للطريق، ولات مخلطه، الدراري ولاو كيكميو. عندنا البليه، دخلتو لنا البليه للبلاد، البليه دخلت للبلاد، كلشي ولا مبلي، صغير كبير دريات، بزاف ديال الحوايج كلشي بلا مبلي. علاش؟ واش ماشي عيب؟ ماشي حشومه؟ انا اللي كنهضرتي انا راه براسي مبليه، واش ماشي عيب؟ ماشي حشومه؟ واش انا وجهي على البليه عباد الله؟ انا راه ما جيت ندوي في هذا الفيديو حتى وصلت بيا العظم وحلت ليا هنا. علاش؟ واش ماشي حشومه؟ واش انا عباد الله 18 عام ومبليه عباد الله؟ ماشي عيب؟ بقى لي واحد شويه مشيت انا نعطي شرافي ونمشي نخرج للطريق باش نجيب فلوس، وصلت بينا العظم مع محمد السادس. وشوف من حال وليداتنا، راه صافي راه طبنا غير تهلكنا. واش انت عباد الله ولدك وبنتك تقريهم خارج البلاد وحنايا نضيعوا؟ ماشي حشومه ياك انت سيدنا؟ انا راه كنشوف شي بلاد ملوك حاكمينها راه السلامه، كيفاش دايرين ديك البلاد، كيفاش مسيرينها. واش عيب الله ولاو اوروبيين شي يسبوا لنا في بلادنا، شي يقولوا البلاد مشات ديالكم، بلاد المغرب من خارج الدول شي عايروا بلادنا. علاش كيوقفوا معانا من لي الشعب كيقولوا لك سيدنا شعبك راه ضيع شي، سيدنا راك بلاد داوها شفار، سيدنا اللي كيسب في اخنوش، اللي كيسب في الوزير، اللي كيسب في هذا. علاش؟ حيت شافوا الظلم، شافوا المنكر. اخنوش وتوقف مع هاد البلاد، وقف في هاد البلاد ياك نتايا راه ولاو دابا باغيين يحيدوك. علاش؟ حيت راه ما حاكمش حتى حكام زوين. علاش؟ واش ماشي حشومه؟ ماشي حشومه ياك اخنوش وعندك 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 ماشي حشومه؟ مش تعرفوا تزيدوا في الحليب، تزيدوا في السكر، تزيدوا في الماء، والشعب ديال مو هلكتوه صحتو ضيعتو عليه. ماشي حشومه نهار كامل انت خدام باش يلا تشد 1400، نهار كامل انت خدام باش يلا تشد 50 درهم، راه عيينا، راه تقهرنا، راه تهلكنا. محمد السادس شوف من حالنا وشوف من حال خوتنا، شوف من حالنا راه كنوجه لك هذه الرساله انك تشوف فيا انا وتشوفني الهضره اللي كنقول وتحس بيا. راه من الداخل قلبي راه ما بقاش عندي القلب، راه ولا بلاصه قلب، راه ولات حجره. شحال من وحده قتلوها، شحال من وحده شدوها تعداو عليها. علاش مسكينه تمشي هكاك؟ مع حنا راه تنحلم نكون شي حاجه، تنحلم راسي ندير، ولكن راه للاسف جيت تحطيت في هاد البلاد هادي ما درت حتى شي حاجه في حياتي، لا قرايه مقاد، لا اساسيده بقاو كيقريو، لا حتى شي حاجه، ما بقات حتى شي حاجه، سبيطارات لا مدرسه لا حقوق، لا ياك تقولوا حقوق. جمعيه حقوق الطفل فين هي؟ اسيروا نعرض الله عليكم. واش من حقوق الطفل؟ حقوق النبق، حقوق الزمر، هذه ماشي حقوق الطفل. اش من جمعيه؟ حقوق المراه فين هي؟ حقوق الانسان فين هي؟ حق في التعليم، حق في الصحه، الحق في الحريه فين هي عباد الله؟ تعرفوا ضيعونا حنايا. اش من حقوق كاينه باش كتعجبوني كديروا واحد البلاكه فيها حقوق التعليم، حقوق الطفل، حقوق المراه، حقوق الانسان، حقوق هادي وما شفنا حتى شي حاجه، ما شفنا حتى وزه. فاش من حقوق؟ كاينه حقوق القتيله وحقوق الحبس. جيتي تهضر تمشي للحبس، جيتي تدوي تمشي تجلس على القرعه. القناوي مسكين دوا على حقه داو للحبس، القناوي ما قال حتى شي كلمه ديال العيب. انا معاك القناوي، وعاش الشعب، وعاش اللي درويش، وعاش سيدنا هذاك الرابور راه ما قال حتى شي حاجه، دوك الرابور غير غناو
واحد الاغنيه دواو فيها، عبروا فيها على الاحزان ديالهم. واش ماشي من حقنا؟ انا عندي حريه التعبير ديالي، نعبر كيف بغيت، نقول شي انا اللي عجبني. اللي بغى يشدني انا مستعد نمشي للحبس، ما عندي حتى شي مشكل نمشي للحبس. انا راه درت على حقي، هضرت على حقي وحقوق الناس مساكن اللي كيضيعوا، حقوق الخوت. راه حنا الشعب، والشعب ديالنا راه ضاع. واش خوتنا ولاو ضاعوا، خوتنا ولاو كيباتوا في الزناقي. شحال من واحد كتلقاه مشرد، شحال من واحد كتلقاه ضايع بزاف. هادشي التشرد في المغرب بزاف. صافي حنايا راه تهلكنا وطبنا، وصلوش بينا العظم. حنا كرهنا هاد البلاد، شوفوا من حالنا عباد الله. واش ماشي حرام عليكم؟ واش بغيتونا نقتلوا راسنا؟ انا انتحرت شحال من مره وما متش. انتحرت 1000 مره، فاني ديال الفرج شربتها باش نموت. علاش؟ هاد البلاد ما عطاتني حتى شي حاجه. كنشوف راسي باقا دريه صغيره ومبليه كنمرض. كنشوف وحده بوها ما عرفتش فاش، ما عرفت وزير ولا ما عرفت رئيس، وديك بنت الوزير وديك بنت الرئيس وبنت هادي وبنت كدا، ذاك بالك في الطوموبيله الاخرى. وداك الشيء خدمت فيه، مشات عرقت عليه. ماشي حشومه، ماشي عيب. ها الرئيس، ها الوزير، تشوف من حالنا عباد الله. واش ما عجبتكش هاد البنيه هادي اللي كتهضر مبليه عباد الله؟ انا 5 سنين وانا مبليه، انواع البليات دوزتهم. حياتنا راه ضاعت صافي. انا راه ما عمرني دويت، انا ما عمرني درت شي قناه كاع في اليوتيوب. انا راه جيتو ديروا معايا ريبورتاج، راه غنقول داكشي اللي دوزت انا داز عليا في هذا المغرب راه السلامه. ولكن صابرين الحمد لله. واخا حنا في هذه البلاد السعيده راه قهورين صابرين. شوف من حالنا محمد السادس مالكنا، راه واخا راه ما كنتش سيدنا وفوق راسنا، راه تخطانا في هذه البلاد يضربنا الخلا. راه كنا تعناو بيك شحال هذا في الصغر، كنا كنتعناو بيك وضاربين بك المثال محمد السادس عاش الملك عاش هادي. خرجوا مواتنا بالطعارج ويضربوا. علاش؟ فرحانين بيك سيدنا، فرحانين بيك. علاش ما تديرش الدور وتشوف الشعب ديالك والمعاناه ديالو باش كيحس، وشوفوا كيفاش مقهور، وشوفوا كيفاش عايش. ديرنا واحد الشركه ندخلوا نتعلموا. حنا راه ما باغيش نمشيو من بلادنا، حنا راه باغيين نبقاو في بلادنا خدامين ونعيشوا بخير وفرحانين حنا ببلادنا. راه السوريين كيهربوا من تما وكيجيو عندنا هنايا. علاش؟ كيقول لك بلادكم زوينه. والسوريين شي طالبوا في بلادنا، السنغاليين هما كيطلبوا في بلادنا. علاش اللي مديرش واحد جمعيه ولا خيريه؟ كلشي يدخل يتعلم، كلشي يستافد، كلشي يخدم، كلشي يولي عنده الفلوس. 2020 باقا لها 13 يوم وتدخل، باقي الفساد. راه ماشي خاطره كتمشي تفسد عباد الله. واش اللي كيشوفك تفسد عاهره كيقول لها عاهره، كتشوفهم بليه خارجه للطريق، ماشي حشومه كديو على ديك النظره خايبه، ماشي عار. راه خرجت تفسد، راه وصلت بها للعظم. شنو من غادي تجيب فلوس؟ من تمشي تبيع راسها، تمشي تقوج راسها. خدمه راه ما بقاتش عباد الله. فاش غتخدم؟ قول لي المغرب على قدو عباد الله، فيه الفوسفات، فيه الزبر الكحل. الفوسفات راه 80% والمع 90%. فيه لا رواس الكحل. وحنا عباد الله، نضيعوا، نموتوا حنايا، نشنقوا روسنا حنايا. ولا حيت نتوما ما على بالكمش، نتوما عندكم الفلوس ونتوما هادي الشعب يمشي يتنبك صافي. اللي غنقولوا لكم ادعيناكم الله هو ياخذ فيكم الحق، راه حنا كرهنا هاد البلاد صافي، كرهناه. الله يرحم الوالدين فشحوا لنا. ولا مابقيتوش باغيين الشعب ديالكم والله وتفتحوا لنا الحدود، ما غادي يبقى حتى شي واحد يدور هنا. غادي تبقاو غير نتوما اللي حاكمين البلاد، نتوما اللي غتبقاو كلب داك الاخر ما غيبقاش. علاش؟ اما كاين لا رفق بالحيوانات، لا رفق بالصحه، لا حتى شي حاجه. الحيوان مسكين وكتلقاه مكرفس. دي بلادنا الكاريانات باقين في المغرب. هذه بلاد عباد الله. الكاريان في ميريكان، كاريان كيفاش داير في ميريكان؟ السلامه يهرب لك. وحنا كاريان عندنا القص طير الغيس الوسخ قوادس بزاف صافي. الله يرحم الوالدين. ما كنتوش باغيين فتحوا لنا الحدود نمشيو في حالنا، نمشيو في حالاتنا صافي. لما كنتوش باغيين فتحوا لنا الحدود نمشيو ولا يديروا معنا شي حل. راه حنا كنضيعوا. الشعب اخوتي، راه ملي تجيو انتخابات ما نصوتوش. لاش تصويت؟ لاش نبيع راسي انا لواحد حمار، نبيع ليه راسي ب 200 درهم؟ الحمار غالي اخوتنا. نضامنوا نتشاحدوا نديروا يد في اليد ونوقفوا هذا الجهل ونوقفوا هذا الشيء.
راه حنا عيينا، راه حنا تقهرنا. اللي كيشوف الفيديو ديالي راه يحس بيا، راه عالم بيا الله، راه انا وصلت بيا العظم. علاش جيت نهضر وعلاش نجي نجبد سيدنا ونجبد الرؤساء ونجبد هادي ونجبد هادي؟ راه حتى شي واحد ما حاكم هاد البلاد مقاده. راه مني كنشوف دريات انا خارجين الطريق وهذا مشى وهذا كيطلب وهذا هادي، راه وصلت بيا العظم. شوف من حالنا سيدنا، وقف معانا وحس بمعاناة الشعب ديالك، وعاش الشعب وعاش سيدنا وعاشت الأسرة العلوية. أنا راه باقا كنفتخر بيه، راه حيت اختارنا حتى الملك في هذا البلاد راه يضربنا الخلا، ولكن راه ما عطيناش حقوقنا، ما عطينا حتى شي حاجة في هذا البلاد. علاش؟ ماشي عيب، ماشي حشومة. اللي كيشوف هذا الفيديو ديالي يبارطاجي، الله يرحم الوالدين، يوصل للحكومة، يوصل لهذوك الرؤساء يسمعوني اش كنقول. عباد الله راه وصلت بينا العظم، راه خوتي راه وصلت بيا العظم، راه صافي عييت. كنتمنى هذا الفيديو يبارطاجا، وصل للحكومه، وصل للدوله، يوصل يشوفوا السبيطارات كي دايرين، يوصل يشوف بنادم راه ضايع، اللي مريض بالسرطان مسكين مشي ضايع. كنشوف هذيك الدريه ديك الزوينه ديك الملاك ديك نيهان وما عرفتش شنو سميتها، مشات ما غتمشي، مشات على الطبيب قالت لي راه عندي مريضه واقيله بالسرطان، راه عندي كوره، قال لها سيري لعبي بها. ماشي عيب، ماشي حشومه. مال هذوك المساكن موتوا بالسرطان يضيعوا. كنشوف انا خوتي هذا مات بالسرطان، هذا مات بالكونسير، هذا مات، هذا مات. ماشي حشومه. علاش ما نديروش واحد السبيطارات يتعالج فيه المريض ويتعالج فيه شحال من واحد، يتعالج فيه الفقير والغني وكل شيء. ماشي عيب، ماشي حشومه. واخوتي دعموا هذا الفيديو، الله يرحم الوالدين يوصل. وانا راه ما خايفاش، راه قلت غير اللي كاين، ودويت على حقي، ودويت على المعاناه ديالي، المعاناه ديال راسي اللي كنعيشها. راه صافي، راه تقهرج، راه صافي، راه الزغب ديال راسي انا ولا كيطيح ليا. الله يرحم الوالدين. دعموا هذا الفيديو، خليه يوصل لدوك الحكومه، وصل لداك الوزير وداك الرئيس يشوف من حالنا وحال الشعب ديالو. الله يرحم الوالدين، والله يطلق سراحك اخويا القناوي، والله يشوف من حال هذاك الرابور هذاك الزعار والقريه والقناوي. الله يشوف من حالكم اخوتي. وراه قلتو غير اللي كاين، وراك دويتو على المعاناه ديالنا وهضرتو على الشعب ديالنا. والله يطلق سراحك اخويا القناوي. عاش الشعب، وعاش سيدنا، وعاش اللي درويش. السلام عليكم.